تأسست شركة British Equipment سنة 2021، وهي شركة مختصة في بيع التجهيزات المنزلية المستوردة من بريطانيا. وهاد التجهيزات فيها ماركات أوروبية بجودة عالية وضمانة لمدة سنة، والحمد لله في هذه المدة قدرات British Equipment تكسب ثقة زبنائها الكرام. واليوم كتعلن سلسلة محلات British Equipment على افتتاح فرعها الجديد في منطقة جليز عين المزوار نهار السبت والحد 3 و4 ماي، ابتداء من 10 الصباح حتى 10 الليل. هذا الفرع غيكون بوابة جديدة خاصة بتلبية متطلبات الزبناء، غنكونوا على أقرب مسافة من الزبون. شرفونا في الافتتاح باش تشاهدوا أفضل وأجمل المستوردات البريطانية اللي تعودتوا عليها في محلكم British Equipment. بالنسبة لفين كيتواجد المحل ديالنا في مراكش، الناس اللي جايين من جهة ساتيام كتمشي طواله وحده كتلقى stop على يديك اليمين، stop الاول كتدور على يديك اليمين، من بعد كتزيد واحد شوية كاينه دوره على يديك اليسار كتدور معاها، هنا فين كيتواجد المحل ديالنا. مرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي غيجيو من طريق باب دكاله المدينة، غادي يخليو la gare على يديهم اليمين وغادي يمشيو طواله وحده في طريق اكادير، كاينه محطة ديال سوبراتور كتبقى على يديك اليمين، كاين اوتيل رياض موغادور كيبقى على يديك اليسار، كاين stop قدامك غتبان لك واحد البلاكه فيها هوندا ديال الطوموبيلات، كتزيد شوية واحد 100 متر كتدخل على اليمين، هذا هو محلنا. مرحبا بكم. اللي كاينين في مراكش وبغاو يعرفوا النعت ديالنا، حنا كنتواجدوا في ملتقى الطرق ديال طريق المحاميد، كيبقى منارة مول على يديك اليمين والمناره على يديك اليسار، وكتمشي طواله وحده، من بعد كتلقى فريزن على يديك اليمين وكتمشي طواله وحده، من بعد كتلقى واحد ال rond-point قدامك كتفوتها كتلقى stop على يديك اليمين، كاينه الدورة الاولى على يديك اليسار، لا الدورة الثانية كتدور معاها، هذا هو المحل ديالنا. مرحبا بكم.